السلام عليكم يا أحلى متتبعات ومرحبا بكم. اليوم بإذن الله راح نشارككم وصفة تقليدية سهلة وبسيطة سريعة في التحضير بدون زبدة أو حليب، بذوق رائع وراح تعجبكم وتعجب الأطفالنا. إذا ما نطولش عليكم، قبل ما نبداو الوصفة ما تبخلوش عليا بلي لايك باش تشجعوني دائما باش نقدم معكم وصفات جديدة ومميزة. وإذا كنت لأول مرة تشوفي القناة مرحبا بك، أهلا وسهلا، شاركي في القناة وفعلي زر الجرس هكذا باش يلحقك كل جديد. اذا نبداو في الحلوى التقليديه تاعنا اللي بزاف سهله واللي نعرفوها منذ الازل. لهنا جبنا ان ريسيبيون حطينا فيه 3 بيضات بدرجه حراره الغرفه، من بعد نضيفوا لهم قرصه تاع ملح. كما لاحظتوا ضفت قرصه تاع ملح، من بعد نضيفوا الفانيلا. كما قلت لكم في اول فيديو، الحلوى تاعنا ما فيهاش الزبده، اذا فيها الزيت، ومادام فيها الزيت لازم نسموها بكميه شويه كبيره من الفانيلا. درنا ملعقه متوسطه من الفانيلا وضفنا لها كاس مملوء من السكر. هذا الكاس يرفد 240 ملل. نبدا نخلط المكونات مع بعض حتى يذوب لي السكر تاعي. اذا نستمر في الخفق ولا الخلط حتى يذوب لنا السكر تماما. وكيف تعرفوا بلي السكر ذاب؟ نشوفوا على الجوانب تاع الريسيبيون تاعنا، اذا تنحاو هذوك حبيبات تاع السكر ثم نعرف بلي السكر تاعي ذاب. اذا نستمر في الخفق حتى الخليط نتاعنا يصبح لونه ابيض، ثم نضيفوا المكونات الاخرى. وهذا هو السر اللي يخلي الحلوى تاعي تجي هشه وخفيفه. لهنا بعد ما ذاب السكر تاعي دركا نضيفوا الزيت. لهنا ضفنا مقدار تاع السكر ضفناه زيت، بمعنى نفس الكاس اللي قيسنا به السكر ضفنا به الزيت وضفته على دفعه واحده. من بعد نخلطهم هكذا جيدا، من بعد نروحوا نضيفوا المكونات الجافه. نجيو دركا المكونات الجافه تاعنا اللي نضيفوهم كامل مع بعضهم. هنايا نضيفوا 2 ملاعق من النشاء اللي هو المايزينا، نضيفوا 2 ملاعق يكونوا هكذا بومبي. من بعد نبدا نضيف الفرينه. لنا الفرينه نغربلوها هكذا باش يجينا الكاطو تاعنا خفيف. ونضيف كيس كامل من الخميره الكيميائيه وزن 10 غرام. اذا نكمل نغربل. هذه اللي بقات في الصفايه هي الخميره الكيميائيه. نبدا نطم العجينه تاعي هكذا فقط برؤوس الاصابع باش يتخلط لي كل المكونات، خاصه الخميره الكيميائيه اللي ضفناها مؤخرا. من بعد الخليط نتاعي نقسمه الى قسمين. نجيبو صحن اخر ونبدا نقسم الخليط نتاعي الى جزئين هكذا بهذا الشكل. من بعد الجزء الاول نضيفوا له الكاكاو. اذا كان الكاكاو تاعكم مر ضيفوا ملعقه واحده فقط، اذا كان الكاكاو هذا البني ضيفوا ملعقتين. اذا نضيف ملعقتين ونبدا نغربل الكاكاو تاعي. نبدا نطم العجينه تاعي هكذا برؤوس الاصابع باش يدخلها الكاكاو بلا ما نضيف الفرينه مبدئيا. من بعد نضيف الفرينه. من بعد نضيف الفرينه هكذا تدريجيا ونبدا نطمها فقط برؤوس الاصابع. العجينه تاعنا ما تحتاج الى العجن ولا الدلك، هكذا فقط نطمها فقط برؤوس الاصابع حتى نتحصلوا على عجينه تكون طريه ومتماسكه. اذا هذا هو القوام اللي تحصلنا عليه. نغطيها ونحطها على حده، ونفس الشيء بالنسبه للعجينه البيضاء. اذا نضيف لها الفرينه ونطموها فقط برؤوس الاصابع. في هذه المرحله نجيب كيس بلاستيكي نبدا نطرح العجينتين. نبدا نطرح العجينه الاولى اللي فيها الكاكاو هكذا بالحلال، نطرحها البنات نحاولوا نطرحوها على شكل مستطيل. اذا البنات انا نحي هذو الجوانب هكذا ونبدا نعدلها باش تجيني شويه على شكل مستطيل. نفس الشيء بالنسبه للعجينه البيضاء، هكذا نبدا نطرحها بالحلال ونحاول اني نديرها قيس العجينه الاخرى هكذا بهذا الشكل. من بعد نجيب العجينه تاعي هذه اللي فيها الكاكاو ونحطها على العجينه البيضاء هكذا بهذا الشكل. نحي الكيس بلاستيكي. من بعد نبدا نطرحها قليلا. شوفوا البنات انا قاعده نعدل فيها لهنا.
من بعد نبدا نطرحها قليلا فقط هكذا باش تلصق لي العجينه تاع الكاكاو مع العجينه البيضاء. اذا البنات طرحوها خفيف فقط، طرحوها بالحلال، انا لنا فقط المقطع ما صورتوش. من بعد نبدا نبلييها هكذا بهذا الشكل. البنات ما تدوروهاش، بلييوها هكذا كما موضحه في الفيديو، هكذا نبلييو ونضغطوا هكذا بيدنا، نحي الكيس ونزيد نبليي. بلييتها 3 مرات. شوفوا البنات كما راكم تلاحظوا نبليوها هكذا فقط ونعدلها هكذا بيديا هكذا باش تنحى الهواء اللي في وسط هذوك الطبقات هكذا بهذا الشكل. من بعد نجيب سكين ونقطع الحربوش تاعي. من بعد البنات نجيو للجزء الثاني اللي هنا فقط اني بدلت الكيس بلاستيكي. شوفوا البنات نبدا ندورو هكذا باش نخليو الجهه هذيك المعدوله نخليوها لا فينيسيون، يعني نخليوها للدوره الاخيره. نبدا ندور من هذه الجهه هكذا البنات ونبدا نبليي كما درنا نهار الاول، نبليي هكذا بهذا الشكل حتى نلحق للجهه الاخرى. على هذه قلت لكم هذيك الجهه اللي معدوله نخليوها لا فينيسيون تاع الحبه. هنا نجيو للطليه تاعنا اللي حنديروها فوق الكروكي. لهنا نحتاج الى صفار بيضاء، ضفت لها ملعقه صغيره من الكاكاو. لهنا نبدا نغربل الكاكاو تاعي لانه شوفوا كيف يدير هذوك الحبيبات. اذا نبدا نغربلو وضفت له ملعقه صغيره من الفانيلا ونضيف له ملعقتين من الحليب، نخلطهم جيدا. من بعد نبدا ندهن السطح تاع الكروكي تاعنا. من بعد نجيبو فرشيطه اللي هي الشوكه ونبدا ندير خطوط هكذا بهذا الشكل. من بعد نحطو في المرحله الاخيره نضيفو الجنجلانيه ولا الكاوكاو اللي عندكم. لهنا نضفت الجنجلانيه هكذا على السطح تاع الكروكي تاعنا. وفي هذا الاثناء نشعلوا الفرن تاعنا يسخن. من بعد نحطو الكروكي تاعنا يطيب. وهنايا بعد ما طابلنا الكروكي تاعنا نخليوه يبرد شويه ونقسموه. هنا في الاخير بعد ما برد لي ما تخليوهش يبرد تماما. اذا خليتوه برد تماما وقسمتوه راح يتفتت لكم هذاك الكروكي. خليوه يدفى يعني شوي برك، يبرد شوي برك ونبداو نقسموا الكروكي تاعنا. وهذه هي النتيجه البنات، حطيتها لكم في صحن التقديم كما راكم تلاحظوا. الكروكي جا ولا اروع، الشكل تاعو جا روعه. شوفوا الطبقات اللي جايين في الجنب، راني دورته هكذا على الجنب هكذا باش يبان لكم. شوفوا جاي روعه، يعني حتى الذوق تاعو جا ولا اروع. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه تاع الكروكي وتشاركوني تطبيقاتكم وارائكم. لهنا لحقنا لنهايه الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.